وين احنا؟ سوق البصرة. سوق البصرة، سوق الجمعة. غادي حيدور عليه من تدور ذاك اليوم؟ عم ندور على البلطيات. احد المتابعين قلوبنا وما يدلينا. هسه دليتك وين؟ دلانا دلانا. بعد ما تلومني. هذا تمام. يلا تحياتنا، وان شاء الله بالمشاية تجون. ان شاء الله بالمشاية ونلتم كل احنا يا رحيم يا ولد، كل المتابعين يجون يا رحيم. والله خليكم على راسي. روحي شرف بي. يلا هذا حساني، يلا في امان الله. زين ايش قد اسعارهم ذا؟ على 100. قد؟ على 100. البيرشن بكيفية والمواصفات سعره مو 100، 150 و200. ها؟ هسه حسون راح يعامل على بسيمس. ها حسون يلا عامل. بيش زوج. 130. 130؟ 130 حبيبي. هذا الزوج 130. الابيض يختلف سعره صح؟ اه. خلينا نجيب الويت تشتري منه. ايوه تشتري من عندنا؟ يوقف ما يوقف. ما وقع من عندنا. قد اسعار هذا عزيزي؟ هذا 75. الاحمر؟ هذا 75 وهاي 100. هاي البيدك 100؟ ايه. يسوى. هذا ايه. هذا تقول ذيب هنا. 25. هذا 25؟ ايه. من هذه السنة. يسوى 25. ايش قد نهايتك؟ مولود عباس. ها؟ 25 طاقة لازم ما ربيع عنا ب 20. نهايته ب 20. اشوف الولد. دور على اللزز هذا. يلا يلا عفا عفا دير بالك. هذا الهاسكي هذا. ايش قد؟ على حسن. والله لا تحسوني. يلا تعال. وين نوعيات؟ هاي بيش هاي ايش قد سعرها هاي؟ ها؟ 100؟ 150. ها هاي خليجي. هواي 150. هاي هنا المينا. بعدهن صغار ذني. هاي عمرها 3 اشهر. 3 اشهر حتى والبلابل؟ هذا عمره 20 يوم. هذا عمره 20 يوم. وهذا ال 20. شنو النوعية حسن؟ ايراني هذا. والله؟ هذا عمره اسبوع. اسبوع عمره؟ من اسبوع الى 10 ايام. والله ما يريدك من فوق. ليش هذا الصغار حموك؟ ليش واحد؟ حلو. ما حسون شنو؟ حلوات بس شنو ما يفيدن. يموتن يومين وموتن. لا. هذا مو عراقي؟ لا لا ايراني. هذا ايراني. مهدي ليه هسه ذني شو اسمهن؟ هذا جاوا. ايش قد سعره؟ 35. هذا الفحل وذيك بيضات عندك لو لا؟ لا لا. شنو الدجاجات؟ البيج ذن؟ 60؟ شنو يبيضون ذن عندنا؟ هذا السنجاب. ها؟ ها؟ سنجاب؟ ايه. قد اسعارهم ذني؟ 25. هذا السنجاب هذا ب 25 اسبوعين يظل يحلب. زوج ب 25 غير؟ لا اثنين. ايه 52. 52. ايه. هذا هنا فيومي. اسمه؟ فيومي. فيومي. بس عربي هذه ان شاء الله. الدجاج. هاي هنا الغربان السود. عندنا فراخ الغربان غير؟ بيش الزوج؟ هذا ياكل الفاره بكامل. حلو. هاي هنا طيور الحب. طيور الحب انواع. هنا المينا. حلو. هاي الاسماك هنا شوف الحالات بانواعها. هاي هنا الجو ناعم. كله موجود للبيع. هذا هنا السمنان. دورت على طيور الهور كلها ما لقيت بالمحلات، بس هاي النوعية. قسر واحد جوا ما لقيت النوعية اللي نريدها. ماكو مال هور. هاي هنا بشوش بس مو مال هور. نوعية عادية مال بيوت. لاني ما نعرف اشوفها بس حبيت اصورها. هسه حاليا لقيت زوج خضيري بس مضرب ما واصله كلش. شوف هذا زوج خضيري. دورت على نوعية غيره بس ما لقينا. الله قد اشتاق للهور. مهجناتي مو الاصلي هذا كلش. هذا هنا البط، هذا الكوبرا. انا والله نايمات نومه، نايمات نومه. هنا الديوشة. وهذا شو يسمونه حسن؟ ها؟ كوجي؟ انا ما اعرف بهاي السوالف، اعرف بسوالف الهور. هذا هنا القبرصي. سعره 175,000. الزوج. شلون متيل؟ عزيت جليت على هاي الخلقة. هاي هنا فراخ. هاي هنا القنافذ. واحد ب15. شوفوا. حلو هذا ما يلبد ها؟ هذا كوكتيل. هذا كوكتيل. شوفوا البيضات. حلو البيضات البيضات شوفوا. 60 زوج 75. زوج ب 75 زوج ب 60؟ لا. شلون ليش هاي شو اسمه؟ لانه هو صابغ. لا لا لا. ها نوعية ثانية؟ هاي نوعية، هاي نوعية، هنا وراها الجمالية. هذا هنا ألف الطيور. هذا هنا الحمام الكبار. بيش الزوج قلب؟ ها؟ 200؟ هذا هنا البنغالي. بيش الزوج؟ وهنا اليوزل. بيش الزوج؟ 300؟ هاي هنا الزوج 300. شنو الجمالية اللي بيها سبحان الله. هسه ذني راح ناخذهن من الزلمة. شوفنا خير ابو علاوي. البلابل البيض بس يلعبني. من هنا الغربة. ابو رحم الله والديك على الماي عمي. ما هو ما يرى. صدق. ماشي هاي هنا نوعية جواهر. وهذا الرجال ما يبطل خير من الله، ما في كل من يبطل كثير وراح واحد وايق. هذا هنا البلبول عراقي. يا اخي ما يجي مثل بلبول بعد. هسه هاي النوعية اخذناها. اخذناها ليوثي؟ طيبة على 25. هذا السبب الاول للراتب الزراعي كلنا نبين. سيلة على علاج. يعطيك العلاج. هذه الغندورة. هناك دجاج ما ادري شنو النوعية. لا خلاص مو غندورة. ابو صالح شنو هاي الاعلاف؟ والله هاي اعلاف عندي مال حمام. حلو. عندي مال دجاج، عندي مال طير حوب، عندي بروتين مال فراخ صغار دجاج. عندي هنا هذا حب مال كاسكو. حلو. هذا حب مال قندوره كوكتيل. هاي خلطه مال قندوره كوكتيل. هاي؟ اي هاي مال كناري. قد اسعارهم؟ هاي ب 2000، خلطه ب 2000، استنى على 2000 همه. عندي مال بلابل، هاي فيتامين، فواكه وكل شيء، هاي ب 1000 الوحده. وعندي هاي مال بلابل زاف. حمص وبسكت وحليب. هاي تنقع ماي وزاف. ابو صالح لا خلينا نطلعك بالتصوير عشان ما يصير. من انا ابو صالح سوق الجمعة بالبصرة. كفو ابو صويلح كفو. هاي الطيور من هنا بانواعها. هنا اخذت لك زوج؟ ليش اخذته؟ 45 هذا زوج. حلو. الله سوالفه. هاي هنا بطه كندي، دجاج عربي. هاي هورن مالتهم. اي هذا الهورن. ثلاث انواع هذا البيع. هذا هنا يبيع عزبري. وهذا السوق. ها اقول لك سوق الجمعة، وهذا حسوني وحمودي وليوثي. هاي جولة وياي. هذا جوز قلب؟ ليش هذا؟ هذا 10؟ بيش؟ ما يصير كيلو. كيلو ب 10. هنا حسن ظل يدور محابي. هاي عطفة. ناخذ العطفة ونمشي. وليوتي محتار بذني. حلوات. هسه هنا وصلنا بين؟ وصلنا للنهران، رجعنا من البصرة القضاء المدينة. لقينا هذا الصبور. هاي بيش هاي كلها؟ 25. هاي ب 25 شوفوا. والبصرة هناك جوا يبيعون اثنين ب 25. هذا مال اليوم بخت. هذا؟ هذا بخت. هذا لا شايفينه دائما يطلع على اليوتيوب. الفراخ. حياك الله. يلا تحياتي. يلا ناخذ ويضيم راح يدق لكم بالناي.